Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we will learn inshallah الدرس الثامن lesson number 8. هذا الرجل تاجر وذلك الرجل طبيب. This man is businessman and that man is doctor. اسم التاجر محمود واسم الطبيب سعيد. Businessman name is Mahmoud and doctor name is Saeed. هذا البيت للتاجر وذلك البيت للطبيب. This home for the businessman and that home for the doctor. بيت التاجر أمام المسجد وبيت الطبيب خلف المدرسة. The businessman home is in front of the masjid and doctor home is behind the school. لمن هذه السيارة? For whom this car? ولمن تلك are for whom that. هذه السيارة للطبيب وتلك للتاجر. This car for the doctor and that for businessman. هذه السيارة من اليابان وتلك من أمريكا. This car from the Japan and that one from America. تمارين exercise. أجب عن الأسئلة الآتية. Give answer for the following questions. من هذا الرجل ومن ذلك الرجل? Who is this man and who is that man? هذا الرجل تاجر وذلك الرجل طبيب. ما اسم التاجر? What is the name of businessman? اسم التاجر محمود. ما اسم الطبيب? اسم الطبيب سعيد. What is the name of doctor? Doctor name is Saeed. من أين سيارة الطبيب? From where is car of the doctor? سيارة الطبيب من اليابان. Doctor's car from the Japan. من أين سيارة التاجر? From where is the car of the businessman? من أمريكا. سيارة التاجر من أمريكا. Businessman car is from America. أين بيت التاجر? Where is the home of the businessman? بيت التاجر أمام المسجد. It is in front of the masjid. أين بيت الطبيب؟ خلف المدرسة. Behind the school. اقرأ واكتب. Read and write down. هذا الولد خالد وذلك الولد محمد. This boy is Khalid and that boy is Muhammad. هذا الرجل مدرس وذلك الرجل مهندس. This man is teacher and that man is engineer. هذا الكتاب جديد وذلك الكتاب قديم. This book is new and that book is old. هذه السيارة لعلي وتلك لخالد. This car for the Ali and that one for Khalid. هذا الباب مفتوح وذلك الباب مغلق. This door is open and that door is closed. لمن هذه الساعة? For whom this watch? هي لعباس. It is for Abbas. هذا البيت للطبيب. Is this home for the doctor? لا هو للمدرس. No, it is for the teacher. هذه الدراجة لابن المؤذن. Is this bicycle for son of the مؤذن? نعم, yes. من هذا الولد? Who is this boy? هو طالب من الصين. He is student from China. أذلك البيت جديد. Is that home is new? لا هو قديم جدا. No, it is very old. هذه السيارة من اليابان وتلك من أمريكا. This car from Japan and that from America. هذا السكين من ألمانيا وتلك الملعقة من إنجلترا. This knife from Germany and that spoon from England. اقرأ المثال الآتي ثم حول الجملة الآتية مثله. هذا كتاب. هذا الكتاب لمحمد. هذا طبيب من الهند. هذه سيارة للمدير. ذلك ولد ابن المدرس. تلك ساعة من سويسرا. هذا بيت للمهندس. هذا قلم لعباس. ذلك رجل مؤذن. هذه بيضة كبيرة. هذا منديل وسخ. هذه عقيبة للمدرس.
اقرأ المثال الآتي ثم كون أسئلة وأجوبة مثله. Read the following examples, then you have to make question and answer like that. مثال: لمن هذا الكتاب؟ هذا الكتاب لمحمد. لمن هذا القلم؟ هذا القلم لعباس. لمن هذا المفتاح؟ هذا المفتاح لعلي. لمن هذه السيارة؟ هذه السيارة للمدير. لمن هذه البقرة؟ هذه البقرة للفلاح. لمن هذه الحقيبة؟ هذه الحقيبة للمدرس. لمن هذا الكرسي؟ هذا الكرسي لعمار. لمن هذه الدجاجة؟ هذه الدجاجة لبنت الفلاح. لمن هذه الساعة؟ هذه الساعة لابن المدير. لمن هذا البيت؟ هذا البيت للطبيب. لمن هذه الملأقة؟ هذه الملأقة للطالب. تأمل الأمثلة الآتية: البيت home. في البيت in the home. من البيت from the home. إلى البيت to the home. المستشفى hospital. في المستشفى in the hospital. من المستشفى from the hospital. إلى المستشفى to the hospital. أمريكا أمريكا. في أمريكا in أمريكا. من أمريكا from the أمريكا. إلى أمريكا to the أمريكا. ألمانيا Germany. في ألمانيا in the Germany. من ألمانيا from the Germany. إلى ألمانيا to the Germany. اقرأ واكتب. read and write down. هذا الطبيب من إنجلترا. This doctor from the England. ذهب حامد إلى فرنسا. حامد went to the France. محمود مريض. هو الآن في المستشفى. محمود is sick. He is now in the hospital. ذهب عبد الله من ألمانيا إلى إنجلترا. عبد الله went from Germany to England. هذا الكتاب لعيسى وذلك الكتاب لموسى. This book for the Isa and that book for موسى. هذا المهندس من أمريكا. This engineer from America. اقرأ read. السبورة أمام الطالب وهي خلف المدرس. The board blackboard is in front of the student and it is behind the teacher. أين سيارة المدرس? Where is the car of the teacher? هي أمام المدرسة. It is in front of the school. أين بيت الإمام? Where is the home of the imam? بيت الإمام خلف المسجد. Imam's home behind the masjid. أين جلس حامد? Where Hamid sat. جلس خلف محمود. He sat behind the محمود. ذهب عمار إلى المسجد وجلس أمام المحراب. عمار went to the masjid and sat in front of the mihrab. mihrab the place where imam leads the prayer. الكلمات الجديدة new words. المستشفى hospital. ألمانيا جرماني. إنجلترا إنجلاند. سويسرا سويسرلاند. السكين knife. فرنسا France. أمام in front خلف behind back. So we have finished lesson number 8 and inshallah in next video we will learn lesson number 9.